بسم الله الرحمن الرحيم. شرح المحاضرة الثانية من محاضرات الكورس الثاني من مادة الفيزياء النظرية بجامعة العميد وكلية طب بجامعة العميد. طبعا المحاضرة الأولى ما مشروحة، هذه ما شرحها، شرحتها أكثر من مرة وكانت مشاكل تسجيل الصوت وما راح أرجع أشرحها هالفترة لسبب إنه هسه بدي نشرح المحاضرات اللي داخلة بالامتحان العملي اللي نهاية، يعني يوم 7/7 امتحاناتنا العملية، فخلينا نستعجل بيهم وإن شاء الله بعدين نرجع للمحاضرات النظري. المحاضرة هي بعنوان Sound in Medicine، الصوت بالطب. هنشوف بها الصوت، شنو تطبيقاته، شلون نقدر نستخدمه بالطب. عفوا. والمحاضرة مشابهة لمحاضرة أخذناها بالفصل الأول اللي هي محاضرة لايت، إنه إحنا هم درسنا الضوء بالبداية بصورة عامة، بعدين درسنا التطبيقات اللي إحنا نستخدمها للضوء يعني كأطباء وكمجال طبي. فintroduction مقدمة. Infrasound refers to sound frequencies below the normal hearing range or less than 20 Hz. بدني شنو قدرت أعرف شنو معناها هاي الجملة وشنو أقدر أعرفها منها. أولا عرفت إنه أكو شي اسمه infrasound. infrasound هنا ممكن نقول إنه هذا تعريف الانفراساوند. Infrasound refers to the sound frequencies below the normal hearing range. الانفراساوند يرمز للترددات الصوتية اللي هي أقل من مستوى السمع الطبيعي. انفرا يعني أقل or less than 20 Hz، أقل من 20 هرتز. فالانفراساوند إلى علاقة ب20 هرتز. معناها شنو؟ قدرت أعرف معلومة ثانية إنه ال20 هرتز هو أقل شي يقدر يسمع البشر. The audible sound range is usually defined as 20 Hz to 20,000 Hz. يعني يقول لك التردد اللي احنا نقدر نسمع بيه عادة يكون من 20 هرتز إلى 20,000 هرتز أو 20 كيلو هرتز. However, relatively few people can hear over this entire range. يقول لك بالرغم من ذلك أكو شوية ناس يقدرون يسمعون أقل من 20 هرتز، شوية أكثر شوية من 20,000 هرتز. The frequency range above 20 kilohertz is called ultrasound. فصار عندي infrasound، صار عندي ultrasound. أقل من 20 هرتز هو الانفراساوند، وأكثر من 20 كيلو هرتز هو الألتراساوند. فشنو راح يصير عندي هنا؟ راح يصير عندي هنا 20 هرتز وعندي هنا 20 كيلو هرتز. كل شي هنا هو ألتراساوند. أو دقيقة، خطأ إنه أنا حاط الأسهم. وكل شي هنا هو انفراساوند. فقد يكون مثلا 2 هرتز، هذا قد يكون مثلا 1 ميجا هرتز. 1 ميجا هرتز. Ultrasound is used clinically in a number of specialties. It often gives more information than X-ray and it's less hazardous for the fetus. يقول لك الألتراساوند عادة يستخدم بهواية استخدامات بالطب ويعطي معلومات أكثر من الإكس راي ويكون ضرره أقل، لأنه إذا تقارن محاضرة الإكس راي قلنا أكو مشاكل بالإكس راي، إن الإكس راي بالتعرض المستمر يكون خطر، فلذلك الناس اللي يشتغلون بالأشعة بالمستشفيات هم يحط لهم مخصصات خطورة وهم يعطوهم أجايز إجبارية، وكذلك اللي يشتغلون بالسيطرات بهاي الأجهزة مال كشف المعادن، لأن الإكس راي بالتعرض المستمر يكون خطر علينا، طاقته أعلى فيكون خطر أكثر. الألتراساوند طاقته أقل وما بذاك الخطر. الألتراساوند مثل السونار، وهسه راح نجي ندرس شنو التطبيقات مالته. ف less hazardous for the fetus
من less hazardous نقدر نقول عنه إنه هو نقدر نقول عنه low energy. ثانيا نقدر نقول في السؤال هنا why is ultrasound used for fetus أو fetuses. fetus اللي هو الطفل قبل ما ينولد، يعني بعد بطن أمه، بعدها حامل به. general properties of sound. نحط علامة استفهام هنا. general properties of sound اللي هي الخصائص العامة للصوت. The vibrations cause local increase and decrease in pressure relative to the atmospheric pressure. الاهتزازات تسوي لي انخفاض أو ازدياد بالضغط نسبة إلى الضغط الجوي. These pressure increases called compressions. فالincrease نسميه compression. And decrease called refractions. And decreases called refractions. شنو معناتها؟ الازديادات بالضغط، الزيادة بالضغط ده نسميه compressions، انضغاط. لأنه هي شلون صايرة؟ هي صايرة بالضبط. احنا هاي أعتقد ماخذيها بالأول أو ثاني متوسط، ماخذين هذا الموضوع. إنه أتذكر كانت عندنا مسائل مثلا يقول لك إنه الصوت إذا سرعته مثلا بالهواء هل قد إيش قد سرعته بالمي، أو واحد صاح قدام جبل إيش قد ويا الله يرجع إلى صوته بوادي ومن هاي الشغلات. الصوت صاير عبارة عن مناطق مضغوطة اللي يزداد بها الضغط، نسميها compressions. هيك صايرة هاي الموجة مال الصوت، وعندي مناطق ثانية لا ما مضغوطة. فهاي راح نجي هنا نسميه هذا increase بين قوسين compression. compression يعني انضغاط، وهذا decrease بين قوسين refraction. زين، لأنه من يزداد الضغط هو لازم يقلل مجال ماخذاته. زين، spread outward as a longitudinal wave. فشنو قلنا؟ The vibrations spread outward as a longitudinal wave. That is a wave in which the pressure changes occur in the same direction as the wave travels. يقول لك هاي longitudinal wave. الصوت يكون موجات طولية اللي هو يتغير بالضغط بنفس الاتجاه اللي تسافر بالموجات. تمام؟ لأنه أكو موجات مو طولية، أكو موجات مستعرضة لها خصائص مختلفة. The relationship between the frequency of vibration of the sound wave, the wavelength, and the velocity of the sound wave is V تساوي لامدا F. شنو عندي؟ عندي ثلاث عوامل. عندي frequency of the vibration، التردد مال الاهتزاز مال الصوت، لأنه احنا قلنا اهتزاز، هذا اهتزاز. التردد هذا أول عامل عندي. The wavelength الطول الموجي مال هاي الموجة، والسرعة. أكو علاقة بيناتهم. أنا عندي مثلا طول موجي وتردد أضاعف السرعة، عندي سرعة وطول موجي أضاعف التردد. زين، فالعلاقة اللي تربط بيناتهم V تساوي لامدا F. For example, for a sound wave with a frequency of 1000 Hz وV 344 متر بالثانية بالهواء ودرجة الحرارة 20 ماكو علاقة بيها، and لامدا تساوي 0.344. هاي شلون عرفناها؟ هاي عرفناها من انه احنا طبقنا العلاقة. ممكن يعطيك هاي وهاي ويطلب منك هذا، بس انتبهون للوحدات. وهذا مثال على المسائل اللي ما عليها أمثلة بالملزمة بس ممكن تجي، فهذا القانون ديروا بالكم عليه. There is a resistance to passage of a sound wave through a medium
which analogs to electrical resistance. This is called acoustic impedance Z, which is given by Z تساوي PC. شوفوا، من مثل ما اكو المقاومة هي واحدة من خصائص المادة. يعني شنو؟ يعني كل مادة لها مقاومة، المقاومة الكهربائية. طالما اكو تيار راح يصير عندي مقاومة. كل مادة لها مقاومة خاصة بها. الهواء مقاومته كلش عالية، الحديد مقاومته ناصية، المي مقاومته كلش عالية، مي النقي وهيك الشغلات. مثل ما اكو مقاومة للكهرباء اكو مقاومة للصوت. شو نسميها؟ نسميها acoustic impedance. هاي بها علاقة النقطة Z اللي هي الأكوستيك إمبيدينس تساوي لي P في C، أو را. هاي هنا را في C. را شنو عرفناها؟ الرا هي الكثافة من الأول المتوسط. را تساوي M على V. V اللي هي هنا حجم، ترى لا تخربطون بينها وبين V اللي هي السرعة اللي أخذناها بهذا القانون. هاي هنا خلينا نعدل هال V مالتنا. هاي ال V مالتنا نعدلها. V اللي هي هاي السرعة تساوي H في S. هنا أنا عندي Z تساوي را في C، لأنه السرعة، لأنه أنا شنو صار عندي هنا؟ صار عندي الإمبيدينس يتناسب لي ويا الكثافة. مثل ما أكو عندنا مثلا كثافة ضوئية، أكو هنا الكثافة العادية هي والvelocity of the sound at that medium، سرعة الضوء بهذا المجال أو بالمادة. This is an important quantity in determining how much sound is transmitted from one substance to the other. For example, if the impedance of the two media are very different, medium to another, a gas and a liquid, then much of the sound will be reflected, not transmitted at the interface. The media are said to be acoustically mismatched. اكو شغلة أريد أقول لكم عليها هنا، إنه ممكن هذا تجيك سؤال تقول لك شنو الأشياء اللي يعتمد عليها الأكوستيك إمبيدينس، فتقول له را سي. أو مثلا ممكن يجيب لك MCQ الأكوستيك إمبيدينس يعتمد على كل الآتيات ما عدا را سي لامدا اف اي وبي وهيك الشغلات يعني. زين، هذا مهم. This is an important quantity in determining how much sound is transmitted from one media to the other. For example، يقول لك هذا فد شيء مهم حتى نعرف ايش قد صوت دا يمر من وسط إلى وسط آخر. يعني مثلا أنا بالمي وطلعت صوت ودا أشوف ايش قد من ناحية بالهواء. If the impedance of two mediums are very different medium to another, a gas and a liquid، يقول لك إذا كان هذا الامبيدينس كلش مختلف من وسط إلى آخر، مثلا عندي غاز وعندي سائل، then much of that sound will be reflected. هواي من الصوت راح ينعكس ويبقى not transmitted at the interface. The media are said to be acoustically mismatched. الميديا اللي يكون مختلفات واللي يكون بهن sound reflected شو راح نسميهن acoustically mismatched. انتبهوا لهذا المصطلح، ممكن يجيك تعريف، ممكن يجيك MCQ، ممكن يجيك سؤال عنه. What's what do we refer like what's the description of acoustically mismatched media؟ أو مثلا what are the media that are referred to as acoustically mismatched؟ تقول لي اثنين media الامبيدنس مالته كلش مختلف وهواي من الصوت راح يصير refracted. المهم إنه تفهم الفكرة، مو بقدر يعني إنه تفهم هواي أهم من إنه أنت تحفظ نفس الحكي المكتوب بالملزمة. As a wave passes through a medium, it will gradually lose intensity by attenuation. Attenuation. This is the result of a number of processes of interactions between the wave and the medium, including absorption, diffraction, scattering, and other. وطبعا هاي كلها احنا شايفينها بحياتنا، انه كل ما اكو مسافة اكثر كل ما الصوت يبدي يقل. آه هذا نتيجة لهواية أشياء تصير بين الموجة مال الصوت وبين الوسط اللي هي تمر بيه، مثل absorption امتصاص. فهسه أنا مثلا عندي هنا هذا علاوي واقف، هذا اسمه اوكي اسمه علي، ايه هذا اسمه علي.
عادي يطلع صوت دا يصيح. محمد دا يصيح واحد صديقي اسمه محمد. هاي اكو غرفة بيها حيطان، كل ما هذا الصوت راح يمر اكو صوت راح تمتص الحيطان، اكو صوت راح يشتت يروح على الحائط ويشتت يصير من هنا يروح ويروح من هنا، واكو صوت اللي هو راح يصير diffracted، يصير diffraction يروح بعد. يعني اكو راح يصير diffraction، اكو راح يصير absorption، اكو راح يصير scattering، اكو راح يصير غير شغلات. بس المهم انه احنا مثلا خلينا نقول هذا هنا صوته عالي ومسموع، هذا جاي واحد هنا واقف على 10 امتار، هذا واقف هنا محمد. محمد ما يقدر يسمع هذا ايش دا يقول. ليش؟ لانه absorption scattering و diffraction وهاي الشغلات تقلل. فانتوا فكروا بها الامتصاص والانكسار والتداخل، يعني فكروا بها قعدوا باي غرفة انه قسم من الصوت مالتكم دا يروح على الحيطان، قسم دا يروح على القاعية. آه فالهيك يعني دا يعلق الصوت مالتكم بين الشغلات. هذا راح محمد وعلي. المهم خش قصة. As with any wave transmission مثل كل انتقال مع الموجات the intensity falls by constant fraction for each unit of distance traveled. يقول لك لكل وحدة مسافة الشدة الانتنسيتي تقل بكمية معروفة which leads to an exponential fall of intensity with distance. يكون اكو هبوط أسي يعني للشدة ويا المسافة. Intensity at a distance x from the original intensity IO is given by أو I dot is given by IX تساوي I dot E اللي هي exponential سالب ميو على X. فشنو أنا عندي هنا؟ عندي هنا خلينا نجي نعرف يعني ذني الرموز. متعرفوهن IX هي intensity at distance، يعني هاي الشدة عندي بعد مسافة. ال I naught هي شنية؟ هي ال original intensity، الانتنسيتي الأصلية الابتدائية اللي بديت بيها. الإي هو إي ما يراد له، هو الإكسبوننشال الدالة الأسية. هاي الميو الاتونيشن كوفيشنت اللي هي يعني دقيقة بالله خلينا نبحث عنها. attenuation coefficient. اوكي الاتونيشن كوفيشنت هو دا يقول لك انه هو يعني السماحيه مع الوسط تقريبا، نقدر نقول انا هيك ايش قد الوسط بسهوله يسمح للصوت او للضوء انه يمر من خلاله. فهو هذا الاتونيشن كوفيشنت. attenuation coefficient attenuation coefficient تبقى عندي x اللي هي distance مسافة، ف ix تساوي io أو aio exponential سالب ميو x. هاي هل تجي عليها مسائل؟ ممكن تجي عليها مسائل، وحتى إذا جت عليها هي مسائلها سهلة، يعني هي كلها بالحاسب هاي تطلع، لا حد يشيلها هم. ما أعتقد ممكن يكون بها تحويل واحد أو تحويلين بسيطات، وما أنا أصلا أستبعد إنه تجي عليها مسائل، بس حفظ القانون. خلينا نجي هذين مالاتنا هنا راح ننقلهن ونكتب يمهن القانون بطريقة ثانية. ix تساوي io
exponential سالب ميو اكس. أشوف إيش قصة طول التسجيل والله. أوكي أوكي. آخر شيء راح نشرحه percuation الميديسن. يبقى لنا الستيثوسكوب والألترا ساوند وتطبيقاته. الجزء الثاني ما أدري إذا حصل جزئين أو 3 أجزاء، بس هاي شوي يعني تشوفون شوي على كيفي أشرح. أطلع لكم أسئلة من المادة حتى يعني شوي تضبطوها. ها ممكن هنا يجي سؤال يقول لك how is the intensity determined. تقول له how is the intensity fall determined. تقول له by constant fraction for each unit of distance traveled. اللي هي تقدر تعرفها من القانون. percuation شايفين؟ خذ راويكم صورة من جوجل. percuation اوكي. percuation هو الطرق. percuation in medicine. percuation إذا الله يشفيكم الشر يستخدموه يعني للناس اللي عندهم أمراض عادة بالقلب أو عندهم أمراض بالرئة. أخذناه بالتشريح إنه يقول لك والله percuation يطرق على الرئة على مود يسمع الصوت مالتها حتى يشوف هل بها سوائل، هل بها مشكلة، هل صوتها طبيعي، على حسب الوسط اللي دا تنقل من عنده. أوكي. نص ضعيف مدري ليش. عموما يجي الطبيب، هذا جسم المريض بالطرق، يعني percuation هو الطرق. يجي الطبيب، هذا جسم المريض، يخلي ايد من ايديه كأنها قبة، وبالايد الثانية يطرق على هاي. يعني هاي ايد الثانية هنا، ما اعرف ارسم ايد عدل، يطرق بها على هاي حتى يصير صوت. من خلال الصوت يعرف اذا اكو مشكلة او ماكو. Percuation in medicine, a diagnostic procedure that entails striking the body directly or indirectly with short, sharp taps of a finger or rarely a hammer. يقول لك percuation in medicine هو عملية تشخيصية تستخدم بالطرق على الجسم مباشرة أو بشكل غير مباشر، بطرقات حادة باستخدام الأصابع، طرقات حادة وقصيرة باستخدام الأصابع، يعني هيجي طم طم طم، أو نادرا بمطرقة. The procedure was first described in 1761 by an Austrian physician, Leopold Auenbrager. الأستريان يعني من النمسا، أستريا. يقول لك بواسطة ليوبولد أونبراغا 1761 هو اللي اكتشفها. فممكن يجيك سؤال يقول لك what's يعني شنو فائدته؟ تقول له diagnostic procedure. اشرحها. entails striking the body directly or indirectly with short taps of a finger or rarely a hammer. Although generally ignored by his contemporaries آسف، it is now routinely employed. يقول لك بوقتها الناس اللي وياه يعني ما اهتموا أو غلسوا على حكيه، هسه هوايد مطبقها وبشكل روتيني والكل يتعلمها. The sound produced by the procedure are helpful in determining the size or position of various internal organs. يقول لك هسه الاستخدامات مالته كلش مهمة. غير انه هو diagnostic، هذا diagnostic procedure شنو فائدته؟ يقول لك انه نحدد موقع وحجم various internal organs، أعضاء داخلية مختلفة، and revealing the presence of fluid or air in the chest. الاستخدام الثاني حتى نعرف إذا أكو هواء أو سائل داخل الchest اللي هو صدر. and in aiding the diagnosis of certain lung disorders، وبالمساعدة بالتشخيص بقسم من الأمراض الرئوية. فشنو اللي صار عندي أنا هنا؟ صار عندي 3 فوائد. اجت الوطني.
صار عندي 3 فوائد للpercuation in medicine. للdiagnostic percuation احنا درينا به diagnostic procedure. أول وحدة size and راح أرسم صليب position x y موقع and position of organs. هاي أول وحدة. ثاني وحدة fluid or air in chest. ثالث وحدة aiding. aiding شنو معناتها؟ aiding معناتها helping، معناتها مساعدة. aid تسمعون مرات يقولون first aid اللي هي معناتها الإسعافات الأولية، أو aid هي كلمة واحدة معناتها مساعدة، مثل helping. in aiding lung disorders. وهاي المفروض ما تغيب عن أي أحد منكم، لأنه يعني هاي ماخذيها بالتشريح، إنه لما عندنا مثلا نيموثوراكس، هيموثوراكس، بالرئة كنا نقول يتجمع بالكوستو دايفراماتيك ريسس سائل أو ممكن هواء، فأنا أجي بالبركيويشن أطرق وأسمع الصوت. وراح أدزلكم يعني ورا ما ينزل رابط هذا، ورا ما ينزل هذا الفيديو، ورا ما يرفع على اليوتيوب، بس راح أخليه على الرفع ونشوف شو كيف راح أنزلكم رابط مع الفيديو مع الطبيب اللي يسوي بركيويشن حتى تعرفون شنو هو البركيويشن. فالبركيويشن هو أنا يعني من اللي شرحته أنا أعتبره أهم موضوع بذن الشغلات اللي أخذناها لحد هنا. كلش يعني كلش أتوقع يجي. ليش؟ المسائل هاي سهلة، الباقيات يعني هي أشياء عامة بصراحة ومراجعة المعلومات قديمة، بس البركيويشن مهم، هو شغلة طبية يعني هنا، فانتبهوا له، دير بالكم عليه. بالنسبة لباقي أشياء الستيثوسكوب والألتراساوند والألتراساوند ماشين والدينجرز اوف ألتراساوند وان ألتراساوند اكزامينيشن إن شاء الله على المحاضرة يعني على الفيديو الجاي. ليش؟ لأنه أنا يعني النت عندي مو كلش دائما، يعني مو كلش زين، حتى الفيديوهات ما تتأخر بالرفع، يعني وبصراحة مو دائما أقدر أبقى أشرح لمدة ساعة أو ساعة ونص أشرح المحاضرة كلها، فإن شاء الله تصير جزئين أو 3 بهالفترة. إن شاء الله أحاول أكمل لكم شرح التشريح وشرح الفيزياء. إذا عندكم أي أسئلة دزولي على المعرف مالتي وأحاول أجاوبكم عليها. إن شاء الله تكونوا استفاديتوا، إن شاء الله ما قصرت وياكم. هذا كان الجزء الأول. في أمان الله الكريم.